الفلفله حتى هي طابت، ها هي. يعني اللوبيا جات خاثره. شوفوا البنات كي خاثره، خاثره البنات، شوف واعرة مع هاد البرد، فصل الخريف. الانسان كيبدا يدير في القطاني يعني صحيا، وكيجيو كياكلوهم العواوال. يعني شحال هادي، دابا حنا على وشك الشتاء، يلا سالا فصل الصيف. ايوا كيتعجبنا دابا شي حاجة شحال هادي ما ذقناها مع هاد. خليتها في الماء تفزك، ودابا غنصفيها. غنصفيها من هذاك الماء، غسلتها وخليتها تفزكت واحد شوية. هنا كندير لها الماء طايب. الماء اللي غيكفي. وكنديرها فوق البوطه. غير 10 دقائق هكا ولا 5 دقائق كتكون مسلوقة. هنا البنات تسلقات في الماء ديالها، نخلي هاد الماء ديالها. وهنا عندي خرقوم، عندي سكينجبير، عندي بزار، عندي الكمون، عندي الفلفله حمراء مطحونه، التوابل. وهنا عندي البصله، بصله صغيرة شلطتها هكا رقيقه. وهنا عندي 2 معالق ديال القزبر ومعدنوس. يعني هاد الاكلة هذه خاصها القزبر والمعدنوس باش كتجي زوينة. كاس، يعني نص كاس ما كاملش. وهنا عندي مطيشه محكوكه، 2 مطيشات حكيتهم، 2 حبات يعني يكونوا صغار. وكطيب في هاد لاصوص هاد الثومه. عندي الثومه ها هي، باش كتجي هائلة. وكنت سلقتها في الملاح، انا ما عملتش دابا الملاح حيت من درت الماء قبيلة عاد يغلى، ودرت اللوبيا صفيتها درت فيها الملاح، معلقه صغيرة الملاح. هذا هو. وهنا عندي شوية الشحمه مع اللحيمه هكا، كتكون مقطعه رقيقه باش كطيب دغيا، باش كيبنن لي هاد اللوبيا هادي. ما كاين شي ماشي مشكل، واخا طيب غير هكاك بلا لحم بلا شحم، يعني شوية الشحيمه هكا مع اللحيمه هكا مقطعه طريفات صغيورين وكنعملهم معاها، كتجي لذيذة هاد اللوبيا هادي. ودابا غنسد عليها نخليها طيب. دغيا كطيب، دغيا كتوجد. هنا البنات فتحت على الكوكوط ودرت واحد الفليفلات هكا. كنحرك اللوبيا، هي طابت. بلا ما طابوا هاد الفلفلات، يعني 2 دقائق نطفي عليها. ها هو اللحيمه طابت مع اللوبيا. الفلفله حتى هي طابت، ها هي. يعني اللوبيا جات خاطره. شوفوا البنات كي خاطره، خاطره البنات، شوف واعرة مع هاد البرد فصل الخريف. الانسان كيبدا يدير في القطاني، يعني صحيا، وكيجيو كياكلوهم العواوال. يعني شحال هادي، دابا حنا على وشك الشتاء، يلا سالا فصل الصيف. ايوا كيتعجبنا دابا شي حاجة شحال هادي ما ذقناها مع هاد. بالصحة والراحة، وإلى اللقاء. جربوا هاد اللوبيا.